قلت لك معناها الماتشات amicaux استغلينا الفرصة باش نلعبوا الملاعبيه اللي جاوا جدد، كيما اشرف، كيما الهذلي، كيما الملاعبيه اللي قاعدين جايين يتستيو. فما ملاعبيه اللي طلعوا من l'élite باش ناخذوا فكرة وباش ناخذوا décision معناها d'ici demain. بالنسبة للملاعبيه les étrangers، en principe عندنا ملاعبي معناها nigérien خذيناه، ça y est، ça y est صحح، وكيك نكونوا سكرنا. وعندنا زوج ملاعبيه اللي اقل من 21 سنه، en principe. واللي شفناهم اليوم؟ اليوم واني قلت لك فما زوج ملاعبيه صغار باش يكونوا موجودين، اللي هما ساليفو وايمانويل، en principe باش يكونوا موجودين مع المجموعه.